لاباس؟ والله احمد ربي خويا العزيز، انت ça va لاباس؟ صحتك bien؟ وين نروحوا عمي؟ روح مليح صح. اعطيني فايبر ولا واتساب عندهم؟ زيد ما l'appel ما فاتش، ماشي ما ردوش عليا، les appels ما فوتو. زيد 0213، زيد زيد 07، زيد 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 سموها. واش عندها من عام؟ وين تسكن؟ شحال انت وياها؟ الو السلام عليكم اختي العزيزة. وعليكم السلام. ça va لاباس؟ راكي مليحة؟ الحمد لله. هذا رشيد باينة. رشيد واه طحت عليكم على بكري. vérification خفيفة و بديتها بكري. نطيح عليكم بكري اليوم، نطيح عليكم بكري اليوم. نحسيت شوف نطيح لكم 10، انا نطيح لكم ساعة 10 تاع الصباح، 5 تاع الصباح، وين ما تبان. قولي لي المهم باش تاكدوا من المعلومات. normalement معنا الاخت كريمة من المستغاليم، عندك 22 voilà، بلا ما نجبدوا الاسم، ما نذكروش الاسم. صح غير l'âge تاعك وغير l'âge تاعك والولاية هكذاك باش نتاكدوا من المعلومات. الاسم ما نجبدوش parce que الاسماوات ما شنو نجبدوهم في ال live. صح راه كاين واحد الانسان راه معنا هنايا و قال لي بلي نبغيها ومنا وملهيه وكاع، واني ناويها واني باغي نشوف راني واصل انا وياها. غادي يدير لك test فهمتيني. هو راه حاضر معنا هنا في ال live وراه يقال عليك قابل. غادي نفوت لك هذا الانسان. الصح قبل ما نفوتها لك حسب راه ساهل نفوتها لك. حمامه تاع ديك بوتفليقه ديك البيضة ديك اللي طلقها وتروح فيها في قوانين يا خويا الامتحان. المهم شكون هو اول انسان جا في راسك، الاسم ولا الولاية؟ bon normalement ما عنديش انا واحد اخر من غير واحد مستغانم. عطينا الاسم تاعك. زعما اللي قنعتك؟ واه c'est obligé oui. زعما ما تنجمش تقلع هذا كنقلع تقلع باش ما نقولش الاسم. لا اساسي obligé عطينا الاسم. صح حرف من الاسم تاعو c'est tout. Normal normal غير كيف كيف c'est bon. عندك واحد في قلبك هو اسمه صاي تما، حنا ما ذكرنا لا اسمك، هو ما هو شو غادي يعرفه. قال لي صاي السلام عليكم. Bon كاين واحد اسمه عبدو c'est tout. عبدو دقيقة قعدي كيما راكي. الو السلام عليكم. عبدو سموك من المستغالي نتايا؟ عبدو لا ماشي عبدو. انت ماشي عبدو صح. الو السلام عليكم اختي. هذا ماشي عبدو. ما عنديش. عطينا اسم الاخ كريم تاعك. اسمي حمزة. حمزة، هذا حمزة تعرفيها؟ كاين في علاقة انت وحمزة هذا؟ ها؟ انا في علاقة مع واحد اسمه حمزة. واه مين انت من الخارج؟ من الليل. هذا حمزة من الليل، راه في علاقة انت، كي في علاقة انت وياه. Oui c'est vrai. ها oui c'est vrai. Oui c'est vrai واه هذا ماشي علاقة فانويه، هذا تجوك شغل هضر عليا، هذا جاي هضر عليا. وعبدو كيفاش؟ كيفاش ما فهمش؟ فاهميني اختي على بالك سلفتيها لي. Juste بغيت نقيس l'âge و ça y est parce que على بالي بلي هذا شكل تاع تمنيك وكاع، ايا بغيتش نمد الصح. لا لا اختي قاري. لا فهمي، وانا دروك هادو تبقى بيناتكم، انا دروك تبقى بيناتكم، انا خاطيني. ما دروك هو كيفاش دروك هو شوف، انا شفتها شوية انا شفتها كي شغل ذكرتي لي قلتي لي اني مع عبدو من مستغانم، وهو الانسان هذا حمزة من الليل. بعد قلتي لي ما فهمتش، بعد قلتي لي الاخر تاع الشكيل ومن راه هضر عليه، زعما هو يهضر معاك، ماشي انا خاطيني. اسمح لي رشيد، اسمح لي. هذا انا هذا جاي هضر عليا. هذا حمزة راه جاي يهضر عليك. واه. صح. هذا هضر عليا. واه. بصح انا بغيت نبعد على روحي، juste قلت عبدو. ما على باليش اختي، شوفي هو لا امن انا ما شوفي هو انا خاطيني. انت احكي معها اخويا العزيز تسمع فيك. انا خاطيني اختي، انا جيت درت لك test و ça y est، هو دبر راسي وياه. على بالي وامي، الله يسهل عليك، parce que هذه ماشي خدمة يخدموها الرجال، ماشي كيما هاك يجي عندي انا ويقول لي voilà ها شكاين شكاين شكاين. non، هذا c'est un test اختي، هذا ما هذا c'est un test باش يشوف الانسان هذا لا، هذا ماشي صاحبي، هذا راه باغي يولي راجلي. هو انا هو اختي، ساعة دقيقة اختي. الو، السلام عليكم خويا. oui. في l'histoire كي بانت لك خويا العزيز؟ ها. انت في هاد l'histoire كي بانت لك؟ انا كي بانت لي ما بان لي والو. انا السلام عليكم. وعليكم السلام، صدق الله العظيم. هاي احنا هاي ها ولا انا اختي، احنا وحنا يا اختي الاخر هذا ما كان، احنا درنا لك un test وهو دبر راسه هو دروك. راك راجل حمزة، راك كبير خويا، صح، ماشي كيما هكا يديروا الرجال. راك كبير، عندك 36 ans، الله يبارك، ماشي كيما هكا يديروا. دبر راسه. ما هذا السلام عليكم. صحيح خويا رشيد، بارك الله فيك. أوه.